Galette اقتصادي بلا زبدة غادي ينفعك بزاف مع الوليدات في الدخول المدرسي. وصفه معتمدة كيجي هشيش وبنين بزاف، ما غاديش يبقى يخطاك. تبعي معايا الفيديو. في اناء كنديروا جوج ديال البيضات، كنزيدوا السكر سنيده، الملحة وشوية ديال ال vanille والعسل معلقه كبيرة. كنخلط واحد الدقيقة ولا حتى كيفتح ليا اللون واحد شوية. كنزيد الزيت، ربع كاس ديال الحليب وكنخلط. هنا صافي كنزيد خميره ديال الحلوة والدقيق. كنزيد الدقيق ديالي شوية بشوية وانا كنخلط حتى نجمع واحد العجينة اللي كتكون كتلصق بزاف وكتبان ليا بحال الا جارية. ما تخافوش، من بعد راه كتجمع. كندهن يديا بشوية ديال الزيت، كنشكل كويرات ونحاول نبسطهم بهذا الشكل. ديروا العبار اللي نتوما باغيين. كندهنهم من بعد فاش كنسالي بصفار ديال البيض مخلط مع شوية ديال الحليب وشوية ديال القهوة سريعة الذوبان، وكندير هكا تزيين بالفرشيطه. في الاخير كنرش عليهم شوية ديال الجنجلان، كيبقى اختياري، وندخلهم للفران. ما يكونش سخون بزاف لانه الا كان سخون كيتفرقعوا. وصافي فاش كيطيبوا ويتحمروا ليا مزيان، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيجيو هشاشين ولذاذين بزاف. وانا هنا درت غير نص الكمية، تقدروا تضاعفوها باش تخرج لكم كمية اكثر. بصحة وراحة.